تعاونية كروم الفلاحية كتقدم لكم باقه البركة، واللي كتكون بطبيعة الحال من كيلو ديال العسل ديال الدغموس للتداوي والعلاج، واللي مفيد بزاف للصحة ديال الانسان، زائد كيلو ديال الزعتر غني على التعريف، زائد كيلو عسل ديال السدر، وبطبيعة الحال ما نساوش كيلو ديال املو باللوز واركان والعسل، واللي شي حاجة اللي واعرة بزاف. وإلا خديتو هاد الباقه هادي كروم ما كتنساكمش من الهدايا ديالها، واللي كتكون من المورينغا زائد الزعفران الحر زائد الصابونه ديال اركان اللي زوينة بزاف للبشره زائد الشهده. وهاد الباقه هادي كاملة كتبقى لكم غير ب 600 درهم شاملة التكاليف، توصل بالمجان حتى لباب الدار. ايوا واش كتسناو؟ مرحبا بكم. وراه بطبيعة الحال هاد العسل هذا راه المصدر ديالو كما كتشوفوا معنا من المناحل ديال تعاونية كروم الفلاحية، وراه بطبيعة الحال العسل اللي طبيعي 100%. ايوا واش كتسناو؟ مرحبا بكم.